السلام عليكم. اليوم جيت لكم بفيديو جديد، فيديو ديال تخفيضات اسواق السلام. كاينين عروض متنوعة عليها تخفيضات مهمة، ما عليكم غير تتبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخر باش ما نفلتوا حتى عرض. وما تنساوش الاشتراك في القناة، ال like والاعجاب بالفيديو وال partage مع الاهل والاصدقاء، وكذلك خليو لي الاراء والتعليقات ديالكم في خانه التعليقات. هاد العروض ديال اسواق السلام راه خاصة بشهر اكتوبر، تبعوا معايا وغادي يعجبوكم. يلا نبداو دابا، ما نضيعوش الوقت، على بركة الله. غادي نبداو دابا مع هاد العروض الاولى. عندنا plaque ديال الطبخ او لوحة للطبخ، الثمن ديالها هو 849 درهم، وراه الثمن اللي كان قبل هو 1299 درهم، يعني كاين تخفيض هائل. ندوزو من بعد، كيف ما كتشوفوا عندنا la hotte والثمن ديالها هو 699 درهم، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 999 درهم. شوفوا معايا راه كاينين تخفيضات اللي هائلة في اسواق السلام. يلا نكملوا باقي العروض. دابا غادي نشوفوا هنا مجموعة ديال العروض عليها تخفيضات مهمه. عندنا على اليمين اللوحة للطبخ او la plaque de cuisson، الثمن ديالها 899 درهم. كذلك عندنا آلة للطبخ، الثمن ديالها 1449 درهم، أما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 1599 درهم. وندوزو من بعد، عندنا كذلك آلة للطبخ او لا يعني بوطه مع الفران، الثمن ديالها 2099 درهم، والثمن اللي كان قبل فهو 2499 درهم. دابا شوفوا معايا واحد العرض اللي هائل جدا. عندنا pack او مجموعة الكترو منزلية، مناش متكونه؟ تلفازه smart TV 32 pouces زائد plaque de cuisson او آلة للطبخ زائد ثلاجة كيف ما كتشوفوا في الصورة، زائد عندنا ايضا ماكينة ديال الصابون، والثمن ديال هاد ال pack كامل هو 8699 درهم، اما الثمن اللي كان قبل فهو تقريبا 10000 درهم، و la marque ديال سيرا. هنا دابا غادي نشوفوا جوج ديال العروض. عندنا ثلاجه الثمن ديالها 4999 درهم، la marque ديال ويربول، والثمن اللي كان قبل فهو 5499 درهم. غادي نشوفوا كذلك ثلاجه la marque ديال سيرا والثمن ديالها 2549 درهم، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 2649 درهم. اما دابا فغادي نشوفوا عرض ديال ثلاجه la marque LG، الثمن ديالها هو 6149 درهم. ايضا هنا عندنا عروض مختلفه، آلة غسل الأواني أو la lave-vaisselle، la marque ديال كرولر، وهاد la marque راها زوينة بزاف، يعني عن تجربة شخصية. الثمن ديالها 2499 درهم، أما الثمن اللي كان قبل فهو 2999 درهم. كذلك عندنا lave-vaisselle la marque ديال سيرا، الثمن ديالها 2399 درهم، اما الثمن اللي كان قبل فهو 3099 درهم. غادي ندوزو دابا الماكينة ديال الصابون او آلة الغسيل، la marque ديال كرولر، والثمن ديالها 999 درهم، اما الثمن قبل التخفيض فهو 1399 درهم. غادي نشوفوا دابا هاد جوج ديال العروض. على اليمين عندنا ماكينة ديال الصابون او آلة الغسيل، la marque ديال زينيا، الثمن ديالها 2999 درهم، اما الثمن اللي كان قبل فهو 3499 درهم. وكذلك على اليسار عندنا آلة ديال الغسيل او ماكينة صابون، la marque سييرا، والثمن ديالها هو 2449 درهم، اما الثمن اللي كان قبل فهو 2699 درهم. اما هنا فغادي نشوفوا آلة الغسيل او ماكينة الصابون، la marque ديال ويربول، والثمن ديالها هو 4799 درهم، اما الثمن اللي كان قبل فهو 5999 درهم. متابعينا الاعزاء ديال قناة فضاء يارا، دابا وصلنا لنهاية الفيديو، نهاية العروض ديال اليوم. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم. غادي نقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك في القناة، دعموها من فضلكم، تفاعلوا معها بالاراء، التعليقات ديالكم، les commentaires، وكذلك ضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد العروض. وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش كلشي يتفرج فيه وتوصلوا هاد العروض. ايضا كيف ما قلت لكم سابقا، نخليو الاراء والتعليقات ديالكم، وغادي نقول لكم تسناوني مع فيديو مقبل ان شاء الله، فيديو غادي يكونوا فيه عروض اخرى جديده. راه ما كاين غير الجديد في الجديد مع قناتكم فضاء يارا. يلا يلا، تهلاو فراسكم والى اللقاء.